هلو، شلونكم؟ شو اخباركم؟ اليوم طبعا وصلت لنا اغراض جدا نظيفة بمعنى الكلمة واسعارها مناسبة، وان شاء الله تخدمكم وتنال اعجابكم. شمعات وصلت جديده، سعر الوحدة عندك هاي الحمراء 25 والوراها 35 الف، هذا جدد. هذا الدكسن عندكم 40 الف جديد. كاونترات ابو المتر عندنا هذا عندكم ب 100 الف، وهذا عندكم ب 150 ابو السله. زين، هذا كاونتر مالته موجود، هسه اوصف لكم اياه. طبلات موجودة 25 الف، هذا الاوتي 35، 40 الف. هذا عندكم الواحد ب 24 الف، الاوروبي 25 الف. ثلاجه اخت الجديدة الوادي حجمه 18 قدم، افتح لنا خلي يشوفون النظافه، هاي ما مشتغله ابد ابد ابد. اخت الجديدة سعرها 390 الف، هاي ما مستعملة حبايب، فقط بدون كرتون.